بسم الله الرحمن الرحيم. مرحبا بكم في progol.wordpress.com. اليوم غادي نشوفوا واحد الحاجة مهمة في HTML. هاد الحاجة شنو هي؟ غادي نشوفوا les formulaires. Les formulaires كما كنشوفوا مهمين بزاف في HTML، واي site web مشينا وبغينا نديرو l'inscription ضروري ما كيعطيونا واحد ال formulaire d'inscription، وكنحتاجوهم بكثرة في les sites web. ضروري خصنا نعرفوا كيفاش كيتصيبوا les formulaires ب l'HTML. Donc كاينه واحد la balise اللي هي form، هذا form، كنحلوها وكنسدوها. ضروري ما نديرو هاد la balise form في les formulaires. كنمشيو كنديرو actualiser، donc ما عطاتنا حتى شي حاجة. هاد la balise form ضروري عندها les attributs ديالها. هاد la balise عندها deux attributs. L'attribut الاولى هي اكشن، يعني هنايا في هاد اكشن تتعطيه le lien ديال la page اللي بغيتي يديك ليها. كيفاش؟ Par exemple فاش كنديرو واحد كنعمرو ال formulaire ديالنا، كنبغيو نصيفطوه، كنكليكو على ديك la bouton اللي هي envoyer. فاش كنكليكو عليها كتدينا لواحد la page اخرى. هذيك la page كنكتبو le lien ديالها. هنايا مثلا نكتبو index.html، يعني يدينا l'index. كاينه l'attribut الثانية هي method. هاد l'attribut method اما تنديرو فيها get ولا post. هاد post شنو كدير و get شنو كدير؟ Post كتصيفط لينا les informations و get كتستقبل لينا les informations. كيفاش؟ مثلا فاش كنعمرو ال formulaire d'inscription، فاش كنديرو ليه envoyer تنستخدمو post، يعني فاش كنبغيو نصيفطو واحد ال formulaire d'inscription تنديرو post. ولكن الا فاش كنديرو مثلا واحد la recherche وكتجيب لينا معلومات كنديرو get. دابا نديرو مثلا post، حيت حنايا اصلا ما غاديش تبان لينا دابا. كون كنا عارفين ال PHP تما غادي تبان لينا. Donc كاينه واحد la balise اللي هي input، عندها واحد l'attribut مهمة اللي هي type. هاد l'input حتى هي balise وحده، ما كتحتاجش balise de fermeture. Donc غادي نمشيو نسجلو، غادي نديرو actualiser ونشوفو شنو غيطرا. عطاتنا zone de texte فين غادي نكتبو. واحد الحاجه، هاد input كاينين فيها 10، عندها 10 ديال les types، غادي نشوفوهم اليوم ان شاء الله كاملين. هنايا type كما قلنا، واخا خليناها اخويا ما كتبناش le type ديالها، عطاتنا une zone de texte فين غادي نكتبو. هذيك كتعطى par défaut، ولا كنكتبو texte. غنمشيو نسجلو، ما غادي تغير حتى شي حاجة، غادي تبقى هي هي. Donc غادي نشوفو، نمشيو نديرو واحد la copie، نمشيو نشوفو le type الثاني هو ال password. هنايا اللي درنا type password، اما هذا راه texte وهذا texte، حيت درت coller deux fois. هنايا شنو هي la différence بين texte و password؟ فاش درنا texte عطاتنا zone de texte فين غادي نكتبو، فاش درنا password عطاتنا zone de texte فين غادي نكتبو. دابا غادي نعرفو la différence. فاش كنكتبو في ال texte كنكتبو وكيبان لينا داكشي اللي كنكتبو، mais في password فاش كنجيو نكتبو ما كيبان ليناش داكشي اللي كنكتبو، كيبانو لينا seulement des points. هادي تنديروها الا بغينا نديرو un mot de passe. في مثلا بغينا ندخلو ال login وال password مثلا في شي formulaire d'inscription، ال login تيبان mais ال password تيبانو لنا غير des points ولا des étoiles ولا شي حاجه. غادي نمشيو نشوفو le type الثالث، هو راديو. غنديرو enregistrer وغادي نمشيو نديرو actualiser. radio كما شفتوها ما des radio boutons كنكوشيوهم. غادي نمشيو نديرو checkbox باش نعرفو la différence entre les deux، بين les radios و checkbox. Checkbox نمشيو نديرو enregistrer، نمشيو نديرو actualiser. ها هو راديو وها هو checkbox، جوجهم كيتكوشاو، ولكن شنو هي la différence entre les deux؟ Les radio boutons تنديروهم مثلا فاش كيكون le sexe، فاش male ولا female، كنختارو واحد فيهم. Mais les checkbox مثلا فاش كيكون شي سؤال مثلا وكيكونوا بزاف ديال الاختيارات وعندنا الحق نختاروا اكثر من جواب، اكثر من اختيار، تما كنديرو checkbox حيت عندنا الحق باش نكوشيو بزاف ديال الاختيارات. ولكن فاش كنديرو des radio boutons نكوشيو وحده، يعني ما يمكنليناش نكوشيو بزاف. غادي نمشيو نشوفو نديرو مثلا جوج من هادو. نمشيو نديرو جوج من هادو. نمشيو نديرو واحد ال br باش يبقى يدير لينا واحد ال retour à la ligne. غادي نمشيو نعطيوهم le nom، name égal مثلا a name، نعطيوهم كاملين نفس le nom. نمشيو نديرو enregistrer، نمشيو نديرو actualiser ونشوفو. Donc حنايا غادي نكوشيو هنايا، نمشيو نكوشيو هادي. فاش كنكوشيو الاخرى كتحيد لنا، كتبقاش مكوشيه. Mais هادي فاش كنجيو نكوشيوها عندنا الحق نكوشيو اكثر من واحد، عندنا الحق نكوشيو بزاف. Donc شنا le type اللي هو texte، le type standard، و password اللي قلنا ماشي ما كيبانو ليناش داكشي اللي كنكتبو ما تيبانش. وشنا les radio boutons عندنا الحق نكوشيو غير اختي وحده، ولا checkbox عندنا الحق نكوشيو بزاف داكشي اللي بغينا حنايا. Donc دابا شفنا 4 ديال les types. غادي نمشيو نشوفو le type الخامس، input type. Le type الخامس اللي غادي نشوفو شنو هو؟ هو file. نمشيو نديرو enregistrer ونديرو actualiser. هيا file كتعطينا باش نختارو واحد le fichier من l'ordinateur ديالنا. هذه هي file. هذه كيعطوها مثلا يا في فيسبوك يا في المهم في شي بلاصه فاش كيقول لك اختار مثلا la photo de couverture ولا شي حاجه، كيعطوك باش تختارها، ولا اي حاجه يعطوها لك تختارها على حساب شنو نتايا باغي. نمشيو نشوفو le type رقم 6. Le type رقم 6 هو image. Image ضروري كتكون عندها la source ديالها. غادي نمشيو نديرو نسجلو، حنا ما غاديش نعطيوها la source وغادي نشوفو. Voilà ها هي image. Image ما بانت ليناش التصويره حيت حنايا اصلا ما درنا حتى شي تصويره، بقات خاويه. غنمشيو نكليكيو عليها، غادي تدينا l'index، ديك l'index اللي قلنا. هادشي غادي نفهموه اكثر كون كنا كنقراو ال PHP. حنايا غير باش نعرفو les types اللي عندنا كاملين، عندنا 10، غادي نشوفوهم كاملين. كاينين اللي غادي نخدمو بهم دابا، كاينين اللي ما غاديش نخدمو بهم، غادي نخدموهم ان شاء الله في الدورة ديال ال PHP ان شاء الله. Input، نديرو le type، شوفوا le type رقم 7. كاين واحد le type اللي هو submit. هاد submit هذا كنخدمو به في ال PHP، ما يمكنناش نخدمو به في l'HTML، حيتاش ما حنايا اصلا l'HTML كما قلت في الاول مسؤول لينا seulement على الهيكله ديال la page ديال le site web ما لا غير. Input type، كاين submit وكاين reset، غادي نشوفوهم دابا، غادي نشرحو علاش كيصلحو. غادي نديرو ال value، واخا هما كنخدمو بهم في ال PHP ولكن ماشي مشكل الا هضرنا عليهم دابا. Submit نعطيوها مثلا envoyer، و reset نعطيوها مثلا vider مثلا. نمشيو نديرو enregistrer، نمشيو نديرو واحد ال br. صافي، نديرو actualiser. Voilà، هاهي envoyer وهاهي vider. Envoyer غادي نكليكي عليها، غادي تصيفطني l'index. فاش كما قلت، فاش كنعمرو ال formulaire d'inscription ولا كنعمرو اي حاجة كنبغيو نصيفطوها، ولا فاش كنبوستيو commentaire وكنبغيو نديرو publier ولا شي حاجة اخرى، كنديرو le type submit. هاد vider، submit كتصيفط لينا، ولكن vider شنو كدير؟ كت réinitialiser les champs. مثلا انا نعمر نكتب n'importe quoi هنايا، نمشي نكوشي مثلا هادي ونكوشي هادو بجوج، وغادي ندير vider، كترجع لينا كلشي l'état standard ديالنا. Donc هادي هي vider و reset. دابا كنظن شنا 4 8، مازال لينا جوج ديال les types. Input type égal، وغادي نشوفو هنايا le type غادي نديرو hidden. كاين واحد le type اللي هو hidden، نمشي ندير واحد ال br، ندير هنايا br enregistrer، ونمشيو نديرو actualiser. لا بلاتي، باش نفهمو اكثر هاد ال hidden هادي غنخليها خاوية، ونديرو enregistrer ونمشيو نديرو actualiser ونشوف. Voilà، هنايا خليتها خاوية، c'est normal غادي تعطينا une zone de texte. باش نحيد هادي باش نشوفو مزيان ونفهمو. Actualiser، donc بقات عندي غير هادي اللي خليتها. غادي نمشي هنايا غادي ندير hidden، غنمشي ندير enregistrer وغادي نمشي ندير actualiser. Donc ما بقاش لينا ال hidden. شنو حنايا دابا كمبتدئين في l'HTML شنو خصنا نعرفو على ال hidden؟ ال hidden كتستقبل les informations اللي ما كتبان ليناش في la page ديالنا لا غير. هادشي اللي خصنا حنايا نعرفو على ال hidden. ما حدنا حنايا كنخدمو ب l'HTML، فاش غادي نخدمو ان شاء الله بال PHP غادي نفهمو هادشي en détail. كاين le type الاخير اللي هو bouton، وكلشي كيعرف les boutons، يعني ما نديرو ليها ال value كاين شي حاجة. ال bouton. نعطيوها ال value مثلا reçu ولا شي حاجة. نمشيو نديرو actualiser، تبان لينا bouton، كليكيو فيها ما غاديش تعطينا والو. حنايا دابا فاش غادي نصيبو un formulaire d'inscription غادي نديرو envoyer ف l'HTML، ما غاديش نديرو submit، le type submit، غادي نديرو غير bouton، كتبقى هكذايا ما خداماش. الا درنا type اللي هو submit غادي تصيفطنا لواحد la page، ديك la page حنايا مازال ما عندناش حيت هداك الشيء كنخدمو بال PHP. غادي كنديرو غير le type غير bouton لا غير. donc شفنا كاع les types، غادي نمشيو نشوفو حوايج اخرين. كاينين les inputs وكاين واحده اخرى اللي هي textarea. هاد ال textarea شنو كدير لينا؟ كنحلوها وكنسدوها حتى هي. هاد ال textarea الا بغينا نديرو la description ولا نبوستيو un commentaire تيعطيونا واحد textarea اللي كان يمكن لينا نكتبو فيها بزاف ديال les lignes. غادي نمشيو نديرو actualiser، هي غادي تبان لينا هنايا. voilà يمكن لينا نمددوها. غادي نمشيو بغينا نتحكموا ليها في les colonnes ديالها وفي les lignes، كنديرو ال rows. هادشي déjà جناه ال rows و cols. قلنا ال rows هما اللي مسؤولين على les lignes، هما les lignes كنقولوا ليها هنايا شحال من ligne، مثلا نديرو ليها 20 lignes، و les colonnes نديرو ليها مثلا 60 colonnes. حنايا بغيناها تبان لينا نكتبو فيها 20 lignes و تعطينا 60 colonnes. غادي نمشيو نديرو actualiser. voilà هنا يمكن لينا نكتبو 20 lignes وهنايا 60 colonnes. غادي نمشيو نشوفو واحد الحاجة واحدة اخرى اللي هي select. voilà نمشيو نسدوها. select نديرو actualiser باش نشوفو شنو. voilà كنكليكيو هنايا كتعطينا واحد القائمة liste من الاختيارات حنايا كنسيليكسيونيو داكشي اللي بغينا. حنايا الا بغينا نعمرو هاد select شنو كنديرو؟ كاينه واحد la balise سميتها option، كنسدوها. نمشيو نديرو une copie، نديرو مثلا هنايا ال reco، ونديرو مثلا USA. هنايا نديروش هنايا USA، هنايا Belgium. نجيو هنايا مثلا نمشيو هنايا نديرو actualiser. هاهي بانو لينا هادوك الدول. نمشيو هنايا بغينا حنايا نقسمو هاد الدول، مثلا هنايا نديرو هادو بجوج l'Afrique، هادو امريكا، وهادو هادي l'Europe. كاينه واحد la balise اللي هي optgroup، غنجيو لهنايا وغادي نسدوها. فاش نبغيو نسدو داك ال groupe تنسدو ديك optgroup، نمشيو نحلوها عاوتاني هنايا optgroup، نمشيو نمشيو ندير نسجلو، نمشيو نديرو actualiser، غادي يبانو لينا مفرقين. ها هما هادو بوحدهم، هادي بوحدها وهادي بوحدها. ولكن هنايا ما درنا ليهمش، ما درناش هنايا l'Afrique. خصنا تكتب لينا هنايا l'Afrique، هنايا امريكا، وهنايا l'Europe. غادي نمشيو، كاينه واحد la balise هاد op group اللي هي label. Label، نمشيو نديرو هنايا label، و هنايا غادي نكتبو l'Afrique، وهنايا غادي نكتبو امريكا، هنايا غادي نكتبو l'Europe. نمشيو نديرو actualiser. Voilà، غادي نمشيو دابا. الا بغينا شي وحده تكون مسيليكسيون لينا par défaut، مثلا Belgium، نمشيو نديرو واحد l'attribut selected، selected، نعطيوها la valeur اللي هي selected. نمشيو نسجلو، نمشيو نديرو actualiser، كتبان لينا Belgium اللي هي selected. دابا غادي نمشيو نشوفو واحد الحاجة اخرى على les formes. مازال لنا واحد الحاجة اللي هي اخيرة، اللي هي ال fieldset. ال fieldset كنسدوها. نمشيو نديرو actualiser. ها هي ال fieldset. ال fieldset بحال نقدروا نقولوا بحال ال panel، وفاش كنديروا ليها le titre ديالها تتولي بحال ال group box. هادو سميات عندها اخرين، هادو سميات اخرين غادي يعرفوهم اللي قاريين ال VB، اللي قاريين في ال Visual Studio. غادي انا قلت ماشي هي ال panel ولا ماشي، ولكن بحال ال panel، ولا درنا لها le titre تولي بحال ال group box. دابا غادي نمشيو نديرو مثلا واحد input، ونديرو type، نديرو text، ونسدوها. نمشيو نديرو مثلا هنايا login، هنايا ال password، هنايا le type password. Voilà، هو login وهو ال password. Donc حنايا شنو بغينا دابا؟ بغينا الا كليكينا على هاد ال login يحط لينا ال curseur هنا، ولا كليكينا على ال password يحط لينا ال curseur هنا. نمشيو نديرو هاد القضية. هاد ال login هادي غادي نديروها بين واحد la balise اللي هي label. Label شناها في op، هي comme attribut ديال op group اللي كدير لنا تعطينا واحد le nom ديال داك ال groupe، كنكتبو فيها le nom. ولكن دابا هنايا راه هي balise label، كنسدوها مثلا هنايا. داكشي اللي بغيناه نكليكيو فيه ويبان لينا في واحد البلاصة واحدة اخرى كنديروه بيناتهم. حنا بغينا نكليكيو على password وتخرج تحط لينا ال curseur في داك. ال password. حنايا بغينا نكليكيو على login وبغينا تحط لينا ال curseur في داك ال zone de texte فين غادي نطابيو ال login ديالنا. Donc هاد label عندها واحد l'attribut اللي هي for، وكنديرو هنايا غادي نمشيو نعطيو واحد ال ID لهاد ديك la zone de texte، مثلا نسميوها a، و هنايا نمشيو نعطيوها واحد ال ID نسميوها b. هنايا قلنا هاد ال label عندها l'attribut اللي هي for، ونكتبو فيها هنايا مثلا b، وهنايا نكتبو for a. غنمشيو نسجلو ونمشيو نديرو actualiser ونشوفو. نكليكي على login تحط لي ال curseur هنايا، نكليكي على password كنظن ما حطرليش ال curseur، عندنا شي خطا. Label ماشي هنايا، خصني نديرها في انا كنظن كلشي هو هذاك. نمشيو نسجلو، نمشيو نديرو actualiser. Donc هي حطات لينا هنايا، وهنايا هي حطات لينا ال curseur باش نكتبو mot de passe ديالنا. Donc كنظن شفنا كلشي اللي كيتعلق ب les formulaires. في الدرس الجاي ان شاء الله غادي نصيبو واحد ال formulaire d'inscription، غير باش نعرفو كيفاش كتصايب لي ال formulaire d'inscription. كنتمنى تكونوا استفدتوا من هذا الدرس وينال اعجابكم. كنتمنى منكم شوية ديال الدعم والتشجيع، وكنتمنى تزوروا la page ديالنا، la chaîne ديالنا يوتيوب www.youtube.com/asmapro، ولا la page ديالنا في فيسبوك، كتبوا في la recherche بروغول غادي تخرج لكم la page ديالنا في فيسبوك. كنتمناو شوية ديال التشجيع منكم والدعم seulement pour la continuité. ولا عندكم شي اقتراحات، شي حاجة بغيتو تعرفوها، ولا شي تساؤلات حول هذا الشيء هذا، خليو commentaire وغادي نحاولوا نجاوبوا عليه ان شاء الله. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. نتلاقاو في الدرس الجاي ان شاء الله باذن الله.